لما فيش في المجلس المحلي فيش إيش تخبيه، إنما كل إنسان بيقدر يجي يشوف. هل هذا أثر على الشارع الإسفاوي، على الهدوء الموجود هون اليوم؟ طبعا. وسياسة الباب المفتوح لرئيس المجلس المحلي، أنا فيش مواطن طلب يشوفني وإنت بده، ما كانش الوقت الكافي إنه يقعد قبالي هون ويشوفني. أنا من يوم ما أنا فت على المجلس المحلي لحد اليوم، أنا يوم الجمعة بفتح بابي الساعة 8 الصبحيات حتى 1 أو 2 بعد الظهر، حتى يتمكن ويتسنى لكل مواطن في آسيا وهو مواطن وشاب وامرأة ورجل ومسلم يفوت على هذا الباب ويطرح هذا الباب ويقول لي رئيس المجلس المحلي عندي مشكلة إشكالية، عندي رأي، عندي فكر، عندي سلوك، عندي كل شيء عندي على أساس يطرح لي. إذا المواطن أصبح بإمكانه الدخول إلى رئيس المجلس المحلي على كل موضوع وفي كل موضوع، إذا الفرد أصبح هو الذي يقرر وليس المجموعة السياسية. يعني المجموعة السياسية قد تمزقت وبقيت المجموعة السياسية في آسيا فقط من أجل العضوية. أما يعني ليش، شو السبب إنه في آسيا كل اللي تقعد معهم يقول طلع إحنا بدناش نمشي في قائمة رئيس؟ شو السبب؟ يعني إحنا بدنا نكون مستقلين. شو السبب؟ السبب إنه لا يوجد ولا أي قائمة ممكن تكون كلها مع رئيس مجلس محلي، لأنه هنالك خلاف في البيت الواحد. يعني في داخل العائلة ممكن تشوف أنت إنه في ناس مع المرشح وجيه كيوف، وفي ناس مع مرشح آخر، وفي ناس مع مرشحين آخرين، وثلاث مرشحين في داخل البيت. هذا بيفرجيك إنه هنالك صار في تفهم للفكر السياسي الديمقراطي، إنه صار كل إنسان مش مجبور يمشي وين بده أبوه وين بده إنه وين العائلة، ولكن الذي حتى هذا اليوم يمشي في هذا الطريق وفي هذا السبيل هي العائلة التقليدية التي قد يكون لها مرشح للرئاسة. وهذه العائلة يعني كل يوم بنشوف إنه هاي العائلة عملت صلح بين بعضها وحطته في التلفزيون للصلح. يعني تعالوا شوفوا إنه إحنا العائلة اللي كنا مختلفين كعائلة تقليدية كبيرة في آسيا اللي إحنا يعني مثلنا آسيا في دور القيادي، اصطلحنا مع بعضنا وإحنا ما فيش مشاكل بيناتنا. مشان هيك بنحب نرجع الفكر السياسي التقليدي اللي كان. وأنا بفتكر إنه هون أغلاط هذه العائلات التقليدية اللي بتعرفش إنه اليوم في صبايا وفي شباب. مثلا بدي أعطيك في إن الظاهرة اللي هي أما تحققت في آسيا، الشباب أما تحققت كل واحد من بيت، قائمة مستقلة، كل واحد من بيت مش شايفين، وكل واحد بيقدر يصوت للرئيس اللي بده إياه. هذا الفكر السياسي المطروح اليوم على الشارع الإسفاوي. وأنا حسب رأيي التغيير راح يثبت إنه الفكر السياسي والرؤية السياسية المستقبلية لآسيا هي الرؤية إنه هنالك سلوك تحرري من الشباب والصبايا أكثر منها من العائلات التقليدية التي عملت من أجل أن تدير البلد من خلال المجموعة السياسية اللي هي في البوتقة والمرجعية السياسية العائلية اللي كانت. أوكي، بعمل خلينا نرجع للوسط أو المجتمع العربي ككل. بقي للانتخابات 40 يوم 45 يوم. هل هنالك متسع من الوقت لتهدئة الأجواء في البلدات العربية؟ يعني إذا أنت متابع للسياسة في البلدات العربية، طبعا أنت شايف المناوشات والمشاكل كان في الميديا وفي الصحافة. هل هنالك متسع من الوقت لتهدئة هذه الأجواء بحسب رأيك، والتي تعج بالفعل بالعنف السياسي؟ وهنالك أمثال عديدة لشغلات عم بتصير. أقصى درجات العنف في المجتمع العربي هو العنف من خلال يعني السلوك السياسي. وياما بلاد خربت على خلفية سياسية. واحنا بنشوف انه السياسة عندنا هي قضية مهمة. مشان هيك بعد الإعلان عن الرئيس القادم تبدأ السياسة من أول جديد تصير يفكروا كيف في القوائم الجاية.
أنا في رأيي يعني، وأنا في هذا المخاض، يعني إذا بيجي مرشح معين وبقول إنه نتائج البقروت هيك وبقول أكثر من 200 مرة وجي كيوف ارحل، يعني أنا أول شيء الناس عارفة كل شيء. ثاني شيء شو يعني ارحل يا وجي كيوف؟ أنا أذكر علينا أن نتبنى لغة سياسية أفضل، ولكن هذا ليس بالفريضة أن يقوم وجي كيوف إنه يرد على هذا الكلام. عدم الرد على هذا الحديث هو بما معناه أنني أحترم الفكر السياسي الناضج وليس الفكر السياسي الفقير. إذا هنا أنت بتقول إنه المرشح هو مسؤول أو المتنافس على كرسي الرئاسي هو مسؤول عن الأجواء. نعم، لكن حتى يكون في خلاف بدك اثنين تكون في خلاف. هذا بكفيش إنه إنسان يقوم بحديث اللي هو غير لبق وغير لائق. فمشان هيك بدل أن نقول تحدث وجي كيوف تشدق وجي كيوف نفس المرشح، يعني بمعنى آخر هذا لا يضيف للحملة السياسية نوع من نظافة اللغة ونظافة التعامل ونظافة السلوك. فمشان هيك إذا ما كانش في رد، وأنا بقول لك شو هذا، إني أتعهد اليوم في موقع أيوة أن لا أرد ولا على أي تفاهة سياسية، لأنه إحنا موجودين اليوم في محطة أخرى. وإذا حدا بده يرجعنا للتفكير التقليدي والتهجمات التقليدية التي كانت في سنوات عابرة، مش رايحين إحنا نوافق أن نرجع العجلة إلى الوراء. فالعسفية هم جماعة اللي أول شيء مواطن ذكي، وفي عسفية المواطنين أذكياء بيعرفوا لمين يحطوا صوتين. أنا بقدر أقول لك صار 90% من أهل عسفية وأكثر من 90% مقررين لمين بدهم يصوتوا. يعني هاي الحديث ما بيجيبش أصوات وبيعملش أصوات وبيعملش انتخابات، إنما يعمل على خلق نزاعات وخلافات في الانتخابات. مشان هيك أنا لست في هذه الطريق، وأنا سأضحك كل هذه الطريق من أولها لآخرها، ولا يعني أتعهد أن لا يكون لي إجابات على هذا الطريق. شو السبب؟ يجب أن نحترم واحد الآخر. أنا بالأمس الزميل الشيخ جهاد فتح مقره وأرسلت له رسالة على أساس أنه أنا أهني في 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 المقر تبعه، وعلى أساس أنه إحنا كلياتنا نتساعد مع بعضنا من أجل خلق أجواء انتخابية ديمقراطية. وبعدين انتخابات يوم، بعدين إحنا نروح نبارك لبعضنا. عسفية للجميع، عسفية مش لوجي كيوف. نحن اليوم في صدد انتخابات من أجل إنه إحنا بدنا ننتخب الخادم الأول لقرية عسفية، والخادم الأول عليه أن يكون إنسانا له علاقته مع جميع المواطنين بدون اللغة النابية التي قد تحدث مستقبلا، وهذا موجود في كل المجتمع العربي. السؤال إنه كيف ممكن ما تحدثش إنه رئيس المجلس المحلي كمان يكون هذا هو السؤال. ماذا يقترح السيد وجي كيوف على المرشحين في البلدات العربية للتعلم عن سيرورة الانتخابات في عسفية؟ أنا بفكر إنه إحنا مش لازم معركة أو حملة انتخابات 7 8 أشهر أو 9 أشهر أو 10 أشهر. شو يعني؟ هاي أنا بعدني ما بديتش انتخابات، بديتها قبل يوم. شو يعني صار شيء؟ إحنا لازم نقصر
مواعيد الانتخابات لشهر، شهر وجمعة، شهر وجمعتين. هذا لازم يكون، أنا حسب رأيي هذا ممكن يكون في كل مكان ومكان. ثانيا، على كل المرشحين في كل بلد احترام واحد الآخر من أجل خلق أجواء حلوة في الانتخابات، ديمقراطية في الانتخابات. وهذه الأجواء مما تعطي لأولادنا أنه يأخذ الانتخابات كدرس موضوعي ديمقراطي في حرية التعبير، لأنه كثير بنقصنا هذا الموضوع. أبو عميد، مشكور على هذا اللقاء. احنا شايفينك متفائل من الأجواء السياسية ونتمنى تظل هيك في أسفيا. شكرا على اللقاء. شكرا لك. لا شك أنه اللقاء، ولما قلت لي لقاء مميز، أنا ما فكرت أنك أنت جاي تسألني عن هاي الأسئلة، ولكن أنا مشكور يعني على هذا اللقاء، لأنه أول شيء أنا انبسطت فيه كإنسان وإله ممارسات في الحياة، وبفكر المواطن والجميع راح يكونوا مبسوطين منه. شكرا إن شاء الله. شكرا لك. شكرا.